السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم الجوله ديالنا البنات غتكون من كارفور والتخفيضات الغزالين اللي دايرين. هانتوما كاينين هاد الطبيصلات البنات اللي كيبقاو ب6 دراهم، راه كبيبرين ينفعوا شلاضه، ينفعوا شحال من حاجه. كاينين هاد لي مود الكغاطان اللي كيبقاو ب 35 درهم. نتمنى البنات تكملوا معايا الفيديو حتى لافان، فيه شحال من حاجه زوينه وشحال من تخفيضات اللي غزالين. نتمنى ما تنساونيش البنات من اللايك والاشتراك في القناه والبارطاج مع الاهل والاصدقاء، فضلا وليس امرا بطبيعه الحال. هانتوما البنات من بين التخفيضات كاينين هاد الكيسان اللي كيبقاو ب 11 درهم. هانتوما 6 الكيسان ديال الاتاي ديال الاستعمال اليومي ب 11 درهم عوض 20 درهم. كاينين البنات هادو كيبقاو ب 29 درهم ولا نقولوا 30 درهم. صراحه حتى هادو زويونين. الزاج ديالهم البنات غليظ وصافي، داك النوع اللي ماشي مضبب. كاين هادو البنات ديال لي كلاص وديال لي بواسون كيبقاو ب 29 درهم حتى هما. هادو ديال لي بواسون بحال هكا شكل صغير، صراحه كيعجبوني انا هاد التقاده هادي. وكاينين هادو ديال لي كلاص ولا صرات ثقيله بزاف بزاف الاستعمالات حتى هما كيبقاو ب 6 الكيسان ب 29 درهم ولا 30 درهم. هانتوما هادو كيجيو على هاد الشكل. كاين هاد الشكل الاخر اللي كيبقى ب 75 درهم عوض 99. هانتوما كيجي على هاد الشكل، عنده ديك الرجيله بحال هكا. صراحه البنات هادو الزاج ديالهم ماشي غليظ بحال الاولين، هادو شويه الزاج ديالهم رقيق. كاين هادو اللي كيحمقوني صراحه، كاين ب 59 عوض 72 درهم. بعد الخطرات البنات كينزلوا حتى 49 درهم اللي بغات تاخذهم. دابا داير لهم 59. صراحه هادو فنين كيجيو غزالين في الحطه. كاين هاد بورط كاطو البنات على هاد الشكل كتبقى ب 109 درهم عوض 130. زوينه ديال الزاج وحتى الرجيله ديالها من الزاج. نتوما كتجي على هاد الشكل سامبل. كاين هاد لي ماغا البنات كيطراو حتى ما نديرهم بين 14 و16 و 19 درهم. الثمن كيختلف حسب الزويقات وحسب القياس ديال كل ماغ بحال هكا. كاينين اللي كبيبرين بحال ديال 19 كانوا ب 24 درهم وردهم ب 19 درهم. هانتوما هادو راه كبيبرين البنات على الاولين، وحتى الزويقات اللي فيهم صراحه زوينين. كاين في هاد الابيض وكاين حتى في النوار. هانتي كي واحد الجهه واحد الفاس كتجي سامبل والفاس الاخر كتجي على هاد الشكل. وهذا هو النوار ديالهم. كاين هاد البريريقه البنات ب 59 درهم. هانتوما كيجي على هاد الشكل في ديك الغلاقه ديال الخشب وكتسد باحكام البنات، ماشي من داك النوع اللي كتحط الغلاقه، هذا كتسد مزيان وكبيبر صراحه. ب 59 درهم الشكل ديالو عجبني صراحه، جا غزال. وكاينين هاد لي كرافل اللي كيجيو على هاد الشكل كيبقاو ب 19 درهم عوض 24 درهم. هاد لي تيرموس البنات كيبقاو ب 109 درهم عوض 149 ولا 150 درهم. فيهم هاد اللوين الزرق وفيهم الخضر. انتما كيبانوا لكم. وكاينين هاد لونسومبل اللي كيتباع جوج ب 150 درهم ولا 149 درهم. هذا كيكون فيه جوج، واحد كبير وواحد صغير البنات. كاين هاد لي بلاطو صراحه اللي غزالين كيبقاو ب 49 درهم عوض 55 درهم. وكاين اللي صغار منهم بشويه كيبقاو ب 41 درهم. نفس الزويقات، هاد الزويقات البلديه اللي غنيين عن التعريف. هانتوما كاين جوج الاشكال، كل وحده كتحمق اكثر من الاخرى. صراحه عجبوني بجوج. وكما قلت لكم كاين اللي صغر منهم بواحد شويه كيبقاو ب 141 درهم. كاينين هادو اللي كيبقاو بثلاثه ب 199 ولا ب 200 درهم ديال الخشب، من الكبيره للصغيره. دايرين اللي فيهم تخفيض حتى هما كانوا ب 290 درهم. كاين هاد البونبونيير اللي كتبقى ب 24 درهم. الزاج ديالها ثقيله البنات. هانتوما كتجي على هاد الشكل. نحاول نحل لكم باش تشوفوا الغرق ديالها. انا عجبتني صراحه، جات مويه، ما كبيره ما صغيره. وكما قلت لكم الزاج ديالها صراحه ثقيل. كاين هاد لونسومبل البنات ولا هاد اللو اللي كيبقى ب 49 درهم عوض 99، يعني ناقصين منه 50 درهم. فيها البنات هاد الشبيكه هذه الصغيره، وفيه داك البانيو الصغير، وفيه السطل من نفس اللون، وفي ديك الشبكات الحوايج اللي كبيره اللي مشبكه مع الغطا ديالها. كلهم كيبقاو ب 49 درهم. صراحه التخفيض اللي غزال.
فيهم جوج لوينات البنات، فيهم هاد من الداخل البيستاش ولا الاورانج كما كيبان قدامكم. كاين البنات هاد القريعات ديال معرفتش هاد الماتيغ ماشي حديد، كتبقى 19 درهم. هادو زوينين كيحافظوا على اتاي ولا بحال هكا القهوه، كيحافظوا عليها بالنكهه ديالها. وفيها جوج الالوان الكحل وفيها الابيض وفيهم ديك لاتوش ديال البرونز، كيبقاو ب 19 درهم. كاينه البنات هاد القريعه ديال الزاج ولا هاد المنظمه كتبقى ب 26 درهم، راه كبيبره صراحه. هانتوما تنفع بالنسبه للسباغيتي لي باط وشحال من حاجه، كتبقى ب 26 درهم. وكاينين هاد لي بواط لورونجمون البنات الكبيبرين كيبقاو ب 35 درهم، فيهم هاد جوج الالوان، كاين الغوز وكاين الكري. كاين المسخن ديال الماء البنات فيه السعه ديالو 1.8 لتر، كيبقى ب 239 درهم عوض 300 درهم ديال اينوكس. هانتوما كاينين صراحه شحال من تخفيضات في هذا النوع. هانتوما هذا كيبقى حتى هو 259 عوض 300 درهم، كيجي في النوار بحال هكا. وكاين ديال الزاج البنات كيبقى حتى هو 269 عوض 350 درهم. وكاينين اللي شويه كانوا غاليين بحال هادو كانوا ب 800 درهم، البنات ردوها ب 300 درهم، يعني واحد التخفيض اللي كبير صراحه، يعني 500 درهم ديال التخفيض. والسعه ديالو هذا 1.7 لتر. كاين هذا ديال لا مارك بوش اللي كيبقى ب 379 درهم عوض 630 درهم. وكاين هاد الماكينه ديال القهوه اللي كتبقى ب 129 درهم، نتوما كتجي على هذا الشكل. وكاين هذه كتبقى ب 1000 درهم عوض 1150 درهم، هذه ديال لي كابسوله البنات. كاين هاد المسحوق ديال التصبيط اللي كيبقى ب 127 درهم، كيعطيو معاه باكيه صغيره ديال 2 كيلو فابور البنات غراتوي. هانتوما الباكيه الكبيره فيها 6 كيلو. كاينه هذه ديال اريال اللي كتبقى ب 159 عوض 179 درهم، فيها 8 كيلو. البنات نعاود نذكركم ما تنساوش الاشتراك في القناه واللايك الفيديو والبارطاج مع الاهل والاصدقاء فضلا وليس امرا بطبيعه الحال، ولي كومونتير الغزاله ديالكم نتوما ما تنساونيش منهم. كاين هاد لي طابي اللي حمقوني كيبقاو ب 379 عوض 459 درهم. هانتوما ديال الدراري الصغار ودقيق لينا البنات، يعني ما غاديش يتحركوا من بلاصتهم، زويونين صراحه. فيها 120 على 180، يعني متر و20 على متر و80 صراحه. فيها جوج اشكال، كاين هذا في الكري وكاين الاخر في البيج. حمقوني صراحه، تمنيتكم كان فيهم شي وحده سامبل ناخذهم ليا، الحق فيهم غير هذا ديال الوليدات الصغار. هادو تصبنوا في لا ماشين لافي، يعني ما تحتاجوش تصبنوا بيديكم، وميمتو ماشي دوك الخفاف اللي بدا يزلقوا من بلاصتهم. كاين هاد السخانه البنات كيبقى ب 200 درهم عوض 300 درهم، هادو هما بقيتهم دابا دايرين فيهم بروموسيون، هانتوما نازلين منه 100 درهم. وكاين هذا اللي كيبقى ب 330 درهم عوض 450، وكاين ب 379. كاين اثمنه مختلفه صراحه في هاد السخانات. كاين هادو الكبار كيبقاو ب 650 درهم، وكاينين ب 860 درهم. هذا راه كان 750 نقصوا فيه 100 درهم حتى هو. كاين تخفيض اللي مهم الطاف اللي كاين هما البنات. كاين هذا ديال 9000 دايرين ليه 5000 درهم عوض 6000 درهم، وكاين ديال 12000 درهم اللي دايرين ليه 6259 عوض 7000 درهم. دايرين البنات دي باك اللي غزالين صراحه بحال هادو، كيكون فيهم شحال من حاجه. هذا فيه ماكينه الصابون وفيه الثلاجه وفيه الفوق وفيه البلاك، كيبقى ب 10500 درهم. وكاين اخر اللي ما فيهش الفوق كيبقى ب 8000 ب 9000 درهم، وفيه التلفازه وفيه التائلو ديال البنات، وحده فيه 40 والاخر فيه 32 بوص. وكاين هذا الباك حتى هو كيبقى ب 10000 درهم عوض 11000 درهم، فيه الثلاجه وفيه ماكينه ديال الصابون ديال 8 كيلو. كاينين هاد المانطا البنات اللي كيبقاو ب 219 درهم، دايرين فيهم بروموسيون صراحه سخيخنين البنات، ما يبانوش لكم صغار بحال هكا، راه كلهم مقطنين من الداخل. هانتوما كيبقاو ب 219 درهم. كاين في هاد البيج وكاين فيهم لوينات اخرين. باين لي بروموسيون اللي غزالين البنات هو هاد لاسبيراتور اللي كتبقى ب 700 درهم عوض 2000 درهم، ناقصين فيها واحد المونطو اللي هو كبير صراحه. هانتوما كتجي على هاد الشكل، وهاد الشكل البنات راه كيتشارجا صراحه زويونه وما تاخذش لي سباس. هانتوما كتبقى واقفه بحال هكا فشي قنيته، عجبني الشكل ديالها. كاين دي بروموسيون اللي غزالين البنات حتى في التلفازات.
بحال هذه اللي كتبقى ب 1300 درهم عوض 1650 درهم، 32 بوص. صراحه الثمن ديالها مناسب بعد لا بروموسيون اللي دايرين ليها. كاينه هذه البنات فيها 50 بوص، هذه راه كبيره صراحه، وديك كتبقى ب 4190 درهم. نكملوا الجوله ديالنا مع المعينات. كاينه هذه البنات اللي كتقدر ديري فيها العسل، كتبقى ب 13 درهم، صراحه زويونه، كتسد فيها ديك معلقه ديال العسل اللي معروفه. كاين القرعي ديال الزاج ديال الزيت اللي كنحتاجوهم في الكوزينه بحال هكا، كيبقاو ب 24 درهم. هانتوما كيجيو على هذا الشكل كبيبرين البنات. كاين هاد الكوكوط اللي كتبقى ب 550 درهم، هانتوما كيجيو فيها اللوينات من الفوق، فيها الحمر وفيها الغوز فيها الزريرق. هانتوما فيها 5 لتر، كتبقى ب 550 درهم. كاين هاد البريق الحليب اللي كيبقى ب 94 درهم. السعه ديالو البنات 0.6 لتر. هانتوما كيجي على هذا الشكل ديال الانوكس. كاينه طبيصلات البنات اللي دايرين بروموسيون عوض 14 درهم كيبقاو ب 11 درهم ولا 10 درهم فاصله 90. نفس الشكل البنات فيه الكبار وفيه الصغار وفيه جبيبنات. كاين البنات هذا ديال العصير ديال الوليدات كيبقى ب 10 درهم حتى هو عوض 15 درهم. فيه لا كدار فيه لاباي من الفوق، فيه اللوينات. نرجعوا للطباصله البنات. كاين هادو ديال الزاج في الزرق كيبقاو ب 6 دراهم، هادو الصغار ولا مويان. وكاين اللي كبيبرين كيبقاو ب 10 دراهم. هانتوما كيجي على هذا الشكل. كاينين هاد الجبيبنات اللي كيبقاو ب 13 درهم عوض 17 درهم، فيهم نفس الزويقه ديال طبيصلات الاولين اللي كنت شفت معكم، اللي كيبقاو ب 11 درهم. نكملوا الجوله ديالنا مع هاد لي بواط ديال البلاستيك اللي كيبقاو ب 29 عوض 39 درهم. فيها 5 ديال لي بياس، كيجيو فيها هاد جوج الالوان اللي هما الغوز والبيض، وكما كتشوفوا فيها 5 د البياس من الصغيره للكبيره. كاين هاد المنظمه البنات دايرين لها 15 درهم عوض 21 درهم، اللي كنظموا بها القراعي في الثلاجه. كتجي على هذا الشكل في هذا البلاستيك الشفاف، كتبقى ب 15 درهم. وكاينه هاد المنظمه ديال البيض اللي كتبقى ب 14 درهم، هذه العاديه البلاستيك العادي. وكاينين هادو في هذا البلاستيك الاخر اللي صراحه زوين. هذا البلاستيك كتبقى ب 29 درهم. صراحه عجبتني هاد الثانيه. كاين تخفيض حتى في اوجاويل بحال هادو كيبقى ب 10 دراهم عوض 13 درهم، فيه 2 لتر ونص. وفي مسحوق التصبين كيبقى هذا ب 130، فيه 5 كيلو ونص. وكاين تخفيض البنات حتى في اطوني ب 25 درهم عوض 27، 2 كيلو 2 نكهات ديال الحامض وديال الخزامه. هذا ديال غسل الاواني. هانتوما كل بو فيه كيلو. وكاين تخفيض حتى في هاد لي بوط ديال الماكينه ديال الصابون، كتبقاو 99 عوض 125 درهم. وكاين حتى في هادو ديال ماكينه ديال الاواني ولا لافيسيل، كيبقاو 88 درهم عوض 96 درهم، فيها 20 حبه. كاين تخفيض في هاد لي صوص البنات ديال كاين الصوص ديال المايونيز وديال الطماطم. هاد الحبه الصغيره كتبقى مجانا، اللي هي الصغيره كاع. كاين هاد الوفخه البنات ديال 3+1، يعني من كتاخدي 3 الرابعه فابور. هانتوما كيبقى ب 31 درهم هاد الباك. كاين باك ديال اتاي اللي كيبقى ب 43 درهم، كطيح وحده فابور البنات، يعني الثالثه غراتوي. كاين هذا الترا دو دايرين فيه بروموسيون 32 درهم عوض 44 درهم في جميع الانواع ديالو، يعني في جميع ديال الشعر المتضرر والشعر العادي وكاع النكهات اللي فيه كلهم دايرين ليهم 32 درهم. كاين تخفيض البنات في هاد لي سورفيت ديال الوليدات بنيتات ووليدات ب 79 درهم. صراحه الحويجات ما كاينش شي تخفيض اللي كبير من غير هاد لي سورفيت اللي بانوا ليا، ما كاينش شي تخفيض اللي هو مهم. كاين من غير هاد صراحه هاد لي شوميز ديال الرجال دايرين فيهم تخفيض زوين، صراحه هادو كيبقاو ب 85 درهم، والطال الكاليتي ديالهم ما بيهاش البنات. هانتوما كيبقاو ب 85، فيهم بزاف ديال التشكيلات وموتيفات مختلفين. والتلوينات اللي فيهم كاين لي فونسي وكاين لي لا.
هانتوما عجبتني صراحه هاد النواغ. وكاينين سامبله البنات بحال هادو كيبقاو 79 درهم، فيهم جميع الالوان تقريبا، كاين اللي غامق كاين اللي مفتوح. هانتوما كيبانوا قدامكم، كاين بزاف د اللوينات صراحه. 79 درهم. كاينين تخفيضات في لي بانطوف البنات ديال العيالات، كيبقاو بهادو ب 39 وكاين ب 69. كاين اسمنه مختلفه اللي فيهم تخفيض كيبقاو يا 69 39 ولا 49. البنات هنا غتكون تسالات الجوله ديالنا. نتوما ما تنساونيش من اللايك والاشتراك في القناه والبارطاج مع الاهل والاصدقاء، فضلا وليس امرا، والى جوله مقبله.